Aujourd'hui, j'ai dit qu'au lieu de donner un montant et de rester dans des logiques, c'est-à-dire imposer aux gens de verser de l'argent, nous avons fait des choses comme ça. Et nous avons fait des choses comme ça. Nous avons dit que nous avons fait des choses comme ça. وغادي المديرين تاع التجهيزات العموميه دير لي سي بي اس تلونسي لي زابيل دوف وداك لي زابيل دوف ملي تيخرجوا تيخرج لنا مركز التكوين الجهوي في لو سود في اكادير ب 30 مليون تاع الدرهم ونتاع طنجه ب 20 غادي نقولوا لهم اودي راه فيما يخص المراكز التكوين الجهويه سنحتاجوا متوقعين ان نحتاج ل 50 مليون تاع الدرهم وفي نهايه السنه غادي الدو بي تقول لنا شحال خلصت فعليا المقاولات ذلك ما ستدفعه الوزارات المعنيه.